السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم البنات في فيديو جديد. نتمنى ان هذا الفيديو لقاكم بخير وعلى خير ان شاء الله، ونتمنى هادشي اللي كنقدمو في القناه يعجبكم ان شاء الله. هادشي اللي كنقدمو راه ساهل في متناول الجميع، ما كاين لا شي حاجه بسيطه، ولكن بنينه صراحه. وهادشي اللي كنبارطاجي معكم راه هو المعتمد عندي. يعني هادشي اللي كندير انا ديما، ما كنجيبش شي حاجه من الخيال ولا شي حاجه. المهم هادو هما اللي هادشي كنبارطاج معكم، راه اطباقي ووصفاتي اللي الحمد لله اعجاب نالت اعجاب ديال الضيوف ديالي ولا العائله ديالي، اللهم لك الحمد. دابا غادي ندوزو لواحد بريوش ساهل ساهل ومهله البنات، ساهل. حتى المقادير ديالو بساطين، ما فيه حتى حاجه، وتيجي رائع جدا شكلا ومذاقا. ونتمنى تتبعوا الفيديو حتى الاخر. بالنسبه للبريوش ديالي، عندي هنا 4 الكيسان ديال الدقيق، راني دايره مغربلاهم. 4 الكيسان ديال العنبه. ممكن تزيدي على حسب عدد افراد العائله ان شاء الله. المهم ملي تشوفيها حتى الاخر ممكن تحكمي وتشوفي انت واش تزيدي في المقادير ولا لا. عندي هنا 2 بيضات. غندير بيضه ونص. غادي ندير بيضه، وبيضه الاخرى نحيد ليها الصفار باش نخليها للدهين. دابا فهمتوا. هنا عندي نص كاس ديال السكر، ممكن ديري كاس على حسب الحلاوه. 4 كاس ديال الزيت، ما يعادل 2 معالق كبار. 4 كاس ديال الزيت. عندي خماره، وعندي فانيلا او قشور ديال الحامض. الا ما عندكش الفاني ممكن تعوضي بقشوره الحامض، قشوره الليمون تنسمي. ممكن بلاش كاع، ممكن ما ديري حتى تا اغوم. هنايا خميره معلقه صغيره، نكتفي بمعلقه صغيره حيت الجو سخون، وباش ما تجيناش ريحه الخميره في ما تجينيش ريحه الخميره في الاخر. في البريوش ديالي نكتفي بمعلقه صغيره بركه. وهنايا غندوزو حليب دافي، راني دفيتو باش نعجن به ان شاء الله. صراحه الحليب ما عرفتش القياس، حيت كل مره والدقيق كيفاش، مره تيشرب مره لا. دونك غديري الحليب كافي اللي يكفيك، غدفيه شي شويه، حيت يلا خرجته من الثلاجه بحال قلتي غنحيد ليه ديك البروده ديال الثلاجه وصافي، ما غاديش ندفيه بزاف. دابا ان شاء الله غادي ندوزو باش نعجنو هادشي كامل. دونك هنا غادي نديرو هاد المقادير ديالنا، نخلطوه مع الطحين. خميره ديك المعلقه اللي قلت لكم، معلقه صغيره عامره. فانيلا، خماره، الزيت، 4 كاس ديال الزيت. وهنايا ديك بيضه ونص اللي قلت لكم، ها هو الصفر خليته باش ندهن به البوريوش ديالي. وهذيك بيضه ونص هي انا. غادي نمشي نعجن كلشي في العجانه. اللي ما عندهاش العجانه ممكن تعجنها بيديها. كلشي ساهل دابا الحمد لله. غنجمع كلشي دابا بالحليب، حليب دافي كما وريتكم قبيله، وغنرجع. هاني البنات، دابا ملي تعجنات ليا العجينه ديالي ودلكات مزيان، جيت نوريكم كيفاش العجينه خصكم تحصلوا عليها. تحصلوا على واحد العجينه رطبه وماشي قاصحه وماشي مرخوفه، مويه. ها هي دابا غادي نديروها ترمل، نخليوها حتى تخمر مزيان، حتى تضاعف الحجم ديالها ان شاء الله، باش نشكلوها كما بغينا. دابا غادي نديروها تخمر وندوزو باش نوريكم المقادير ديال الحشو. باش بالنسبه للكريمه اللي غنديرو او الحشو اللي غنديرو في البريوش ديالنا، عندنا 2 كيسان ديال الحليب غنكبوهم في لاكازرول. عندي بيضه كامله،
ممكن تستعملي اختي داك كريمه باتيسير واجده، ممكن تستعملي هذه كنصوب دابا انا كريم باتيسير. ممكن تاخديها واجده تخلطيها مع الحليب هذا وتحطيها فوق العافيه. هنا عندي معلقه ونص ديال النشا، معلقه ونص ديال السكر. يبقى الحلاوه ممكن تزيد حتى ل2 معالق، وفانيليا باش تحيد لينا ديك الزفوره ديال البيض، او قشوره الليمون او قشوره الحامض تنكهي باش ما بغيتي. صافي دابا غادي نخلطوا كلشي حتى ينسجموا العناصر كاملين. نديروهم على عافيه مهيله، نبقى نخلطو حتى كتعقد معنا. هانتوما بنات انا حطيتها على عافيه، بقيت ندور بحال هكا، هي بدات كتعقد معايا. هانتوما باش تشوفوا العافيه مهيله غنبقاو نستمروا على هذا الحال حتى كتعقد مزيان، ونرجع معكم البنات. دابا البنات هي ملي وجدت ليا لاكريم ديالي غادي نديرها في هاد الطبيسيل هذا باش تبرد لينا. غنخليوها تبرد على ما تخمر العجينه ان شاء الله باش نديروه فيها. ها دابا نغطيوها بالفيلم على مونطير باش ما دير لكم ديك القشره من الفوق. نغطيوها بحال هكا ونخليوها ان شاء الله، نخليوها حتى تخمر لينا العجينه باش نديروها وسط. احنا البنات خمرات ليا هذه مزيان، خليتها حتى خمرات مزيان. دابا غادي ندلكوها نرشو شويه ديال الفورس باش ما تلصق لينا في البلون دو طرافاي. نحاولوا ندلكوها، نحاولوا نجيبوها مربعه. هانتوما انا غادي نكمل ندلكها كامله ونرجع معكم البنات. هنا البنات من بعد ما دلكتها، ما هانتوما السمك ديالها ما كتكونش رقيقه بزاف. دابا غادي نديروا لها ديك لاكريم اللي صوبنا حنا وياكم، ايوا نخلطها باش تعاود تولي لنا كريمي مع الجمعات. ممكن البنات اللي ما بغاتش دير لاكريم ممكن دير كونفيتور وليد باش ديري هاد لاكريم هادي. ممكن ديروا ديري هاد المربى، ممكن ديري الشوكولات، داك الشوكولات للدهن حتى هذاك تيجي زوين. فهمتي؟ وذوقك دابا صافي بحال هكا كنعمرو من غير هاد الجناب، كنخليو هذوك الجناب باش العجينه تلصق لينا على بعضها هكا كامل حتى
نكملوا الكميه اللي عندنا. الى دبلتي المقادير ديال العجينه غادي تدبلي، غادي تزيدي حتى في لاكريم. هاد المقادير ديال لاكريم اللي عطيتك يلا كتجي مع هاد لا كونتيتي ديال العجينه اللي عندنا. صافي كان ايطاليو هاد لاكريم بحال هكا. نتمنى انكم تجربوها، شي حاجه صراحه ديال تحمرت الوجه، شي حاجه واعره، شي حاجه تحطيها ديال صراحه زبنه. هنا عندي الزبيب غادي نرشو، ممكن ترشي اللوز، قرقاع، ممكن ما ديريش كاع، اكتفي بلا كريم باتيسير. وعندي هاد لي بيبيت هادو الشوكولا، ممكن شوكولاته داك المربع تقطعيه صغار وترشي حتى هو. صافي دابا كنحاولوا نبدا نلويو بشوي بشوي حتى كنحصلوا على بودان ديال هاد بحال هكا. هانتوما نجي كتلصق شوي شوي. هانتوما كنحاولوا هنايا نضغطوه باش يجي لاصق لينا مع الجهه الاخرى. دونك صافي من حصلنا على هذا البودان هذا غنحاولوا نقطعوه بالخيط. انا راه عندي الخيط غسلته وخليته حتى نشف. الموس غيجي صعيب حيت فيه هاد لاكريم، الموس غيجي صعيب شي شويه. صافي غنوجدوا المول ديالي. المول راني وجدته، دهنته بشويه الزيت ورشيت عليه شويه الفوص، ممكن ندهنو حتى بالزبده. وغنبدا نحط هادو ديالي هنا، ما نقربوش لهنا هاد الجنب ديال هذا، ما نقربوش حيت مازال غيتنفخ وغيخمر وغيلصق مع الجنب ديال اللاطه ديالنا. هانتوما نحاولوا ندير واحد ليسباس بيناتهم كما قلت لكم، حيت باقي غادي يتنفخ وغادي يخمر. هانتوما بحال هكا. ممكن ديرهم الا ما بغيتيهمش يجيو ملاصقين، ممكن ديرهم انديفيديال، ديري وحده وتحطيهم ملي تقطعهم بحال هكا تحطيهم في شي لاطه ويجيو وحده بوحدها. الا ما بغيتيهمش هكا يتلاصقوا يجيو بحال الشهده ولا المهم كل واحد وشنو تيبغي. هانتوما بحال دابا هاد الصغيره ممكن نجيبوها هنا للوسط. هاد الصغار هادو كيكون هادو ديال الجناب، نديروها تما في الوسط. نديرو لها بلاصه. صافي كتبقى لينا هادي ما فيها بلا ما نقطعها، نحاول نضغط عليها بحال هكا شي شويه ونحطوها مع هادو بحال هكا.
صافي راه مع ملي يخمروا راه باقي غيتلاصقوا مع بعضياتهم. وغادي انا البنات هنا عندي صفر بيضه اللي كنت خليته قبيله مع شويه الحليب. غادي ندهنوا هاد البغيوش ديالنا. المهم غندهنوا كامل هكا. هانتوما صافي غنكملوا على هذا الحال، نغطيوه بفيلم اليمونطير ونخليوه يخمر ان شاء الله ونرجع معكم. ها هي البنات البريوش ديالنا هو خمر. دابا غادي ندخلوه للفران ان شاء الله. الفران ديجا سخنته. ملي غندخلها للفران غادي نقص العافيه مزيان، عافيه مهيله، ونخليه طيب على خاطرها يا البنات، ومن الطيب نرجع معكم ان شاء الله. انا رجعت معكم البنات. هانتوما شوفوا هي طابت كي جات ما شاء الله، جات محمره. لا كريم باتيسير البلاصه اللي صفرا هذيك لا كريم باتيسير شفتوا كي جات غزاله تبارك الله. هاد لي شنيك هادو اللي قطعت انا كبار، ممكن تقطعوهم صغار الا بغيتو. انا قطعتهم كبار. دابا التقطيع ديال لي شنيك كيبقى على حسب الاختيار. نتوما شفتوا قدامكم كي جات. دابا هنايا يعني درت كونفيتور، زدت عليه شويه ديال الماء ودرته فوق البوطه حتى غلا، وغادي ندهن به الشنيك ديالنا. ممكن ندهنو بالعسل او العسل ناباج اللي عندك ممكن تدهني به. هانتوما باش يعطي واحد البغيوز ممكن ترشي عليه شي حاجه الا بغيتي. انا غنرش عليه واحد الشوكولاط محكوك. هو البنات كيجي كيبري تيحمق. هنا عندي الشوكولاط حكيتو غنرشو عليه للتزيين. ممكن تزينوه باش ما بغيتو، باش ما عجبكم ممكن تخليوها كاع ما بغيتوش تدهنوها تخليوها ما تدهنوها ما والو. هانتوما صراحه تجي رائعه في المذاق، شي حاجه ديال تحمرت الوجه و تجي هانتوما سبونج. هانتوما دونك وصلنا للنهايه. هذا هو الطبق ديالنا لهذا النهار. نتمنى انه يعجبكم وان شاء الله تنوضوا وتجربوا وتكتبوا لي في الكومونتير علاش لا. اختي اخواتاتي الله يعاونكم، مع السلامه.